تفضل يا عماه، هلمي يا أماه. صدق الله العظيم. لا تقلقي يا أم إياس، اطمئني. لو كان في الأمر ما يريد لوجدت من يطرق بابنا حرسه لا رسله. وماذا يريد منك عدي بن أرطأة والي البصرة؟ أما زلت تخافين عليه منذ عبد الملك بن مروان؟ إنه ولدي، نعم أخاف عليه. وولدك يقول لك لا تخافي يا أم، فوالله ليس بطش الملوك ما أخشى. أفعلت ما يوجب الخشية؟ لا، إنما أخشى أن يعرض علي منصبا لا أطيق قبوله. ولم لا تطيق المناصب؟ المناصب مصائب، مصائب. إن أرضيت الخلق غضب الخالق، وإن أرضيت الخالق حنق الخلق. ولم لا ترضي الخلق والخالق؟ وهل رأيت أنت يا هند من فعل ذلك من قبل؟ الخليفة عمر بن عبد العزيز أعزه الله، ومن قبله صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، جميعهم عدا الصديق قتلوا غدرا. ووالله لا أرى عمر بن عبد العزيز إلا سائرا على دربهم. أمير المؤمنين عمر بن عبد العزيز هو من أمر بهذا. ولن تخرج من هنا إلا وأحدكما قاضيا للبصرة. وأين أنا من القاسم بن ربيعة حتى أتقدم عليه؟ إنه أيها الوالي خير من توليه على حقوق المسلمين. لا، بل هو أفقه مني وهو أحق مني، فهو العالم الفقيه المحدث، وكل الناس تسمع له وتحب مجالسته. وهل أنت ممن ينكره الناس؟ لما لا تسأل فينا يا ابن أرطأة فقيهي البصرة، الحسن البصري ومحمد بن سيرين، فهما خير من يشيران عليك بالأكفأ فينا. لا داعي لأن تسأل أحدا فينا، فأقسم بالله الذي لا إله إلا هو أفقه مني في دين الله وأعلم بالقضاء. فإن كنت كاذبا في قسمي هذا فما يحل لك أن توليني وأنا أقترف الكذب، وإن كنت صادقا فما يجوز لك أن تعدل عن الفاضل إلى المفضول. أيها الوالي، لقد جئت برجل ودعوته إلى القضاء فأوقفته على شفير جهنم، فنجى نفسه منها بيمين كاذبة لا يلبث أن يستغفر الله منها وينجو بنفسه مما يخاف. إن من يفهم فهمك هذا لجدير بالقضاء وحري به. لا حول ولا قوة. ما تأخرت ليلة عن قيام الليل؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. أما زلت مغموما؟ وكيف يكون حال من وضعوه على شفير جهنم؟ لعل الله أراد بك خيرا. ألم يقل رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المقسطين عند الله على منابر من نور عن يمين الرحمن عز وجل، وكلتا يديه يمين الذين يعدلون في حكمهم وأهلهم وما ولوا. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكنه قال أيضا: من ولي القضاء فقد ذبح بغير سكين. والله يا هند، إن الفرار إلى بلاد بعيدة لا يعرفني فيها أحد لأهون علي من هذا.
فماذا يقول الخليفة عمر فيما ابتلاه الله؟ لا تنس أنه من أرادك لهذا الأمر، ولولا أنه وجد فيك معينا وسندا لإحقاق الحق ما فضلك عن من سواك. أنت أيضا يا هند، بارك الله فيك. الله. أبو غانم جاري المشهود له بالورع والتقوى، أشهد الشهود عليه. هذا مالك، والدنيا حياة وموت، فلا بأس من شهود يشهدون بيننا. إن مت فأنا مطمئن على مالي عندك، رده إلى أهلي. وإن مت أنت فأنا لا أخشى من أهلك أن ينكروه علي. معاذ الله أن يفعلوا هذا، والله لنعم الجار والصديق أنت. سافر وعد إلينا سالما غانما، فوالله لا شيء أصعب علي من فراقك إلا هذه الأمانة التي تركتها في عنقي. بارك الله فيك، نعم الأخ والصديق. في حفظ الله. هاتي، إنها لي. قلت لك إنها لي. إنها لي. بل هي لي. بل هي لي. هاتي أنت، بل هي لي. احكم بيننا يا معاوية. ماذا حدث؟ قبة الغزل هذه لي أكثر من شهر وأنا أغزلها، وجاءت هذه المرأة فغفلتني سرقتها وادعت أنها لها. بل هي لي، هذه تدعيها لنفسها. ألدى إحداكن شهود؟ لا. أواثقة يا امرأة أن هذا الغزل لك؟ بالطبع واثقة، وأحلف على هذا. أيها الكاتب، خذ هذه المرأة إلى الخارج حتى أطلبها. تعالي معي يا أختان. وأنت أواثقة أنه لك؟ نعم أيها القاضي، أقسم إنها لي، وأنا أغزل فيها منذ ما يزيد عن شهر. وهل تذكرين على ما بنيت غزلك؟ نعم، بنيته على كسرة خبز. أيها الكاتب، أدخل المرأة. لما أخرجتني ولم تخرجها؟ أهكذا يكون العدل؟ الزمي الصمت يا امرأة وأجيبي. أتذكرين الشيء الذي بنيت عليه غزلك؟ أجل، بنيته على ثمرة جوز. أنت بنيته على ثمرة جوز، وخصمتك بنته على كسرة خبز. سنفض الغزل إذن لنعرف من الصادقة ومن المدعية. يا سيدي القاضي، ربما اختلط علي الأمر وظننت الغزل لي، فأنا لدي مثل هذا الغزل تماما. منذ قليل كنت تقسمين أن هذا الغزل لك، والآن اختلط عليك الأمر. لصة وكاذبة. رحم الله أولادا أنت أم لهم تربينهم.